بزيارتكم الميمونة في هذا المكان المبارك، ومن تواضعكم أيضا حضوركم لأداء واجب العزاء في خالنا الذي وافته المنية قبل يومين. نسأل الله أن يغفر له ويرحمه وعلى والدينا ووالديكم وجميع موتى المسلمين. أيها الشيخ الجليل، بارك الله فيك، أمدك الله بالصحة والعافية وألبسك لباس التقوى والنور والمجد والكرم والجود. بارك الله في صحتك وأهلك ومالك في وفدك الكريم، حفظكم الله أينما حللتم وارتحلتم، والمعذرة إن حصل منا أي تقصير في الاستقبال والواجب فهذا مقامكم يسمح بالاعتذار. بارك الله فيكم. في ختام هذا المكان الشكر بعد الله عز وجل لصاحب هذا المكان الشيخ الدكتور أحمد الجارود الحافي على استقباله في مجلسه العامر وكرمه الغير مستغرب منه. نسأل الله أن يبارك له في أهله وماله ويعوضه خيرا، إنه جواد كريم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا